السلام عليكم يا تمات مني ان شاء الله لقاء خيرني مليح نراكم تشارك خرج نبريو شي تزدا سبحان الطاسي شنا تعجبني غيغوتي كم تشارك المقادير الناس ان شاء الله هذاكم يعجب ما يعجبكم وديتم شي جميجان جميج الكومونتير حتى مزيان ما تخصم. شكرا بارك الله فيكم عافاكم مريني غالي دي تفن تشكرني وصوت شكرا بارك الله فيكم. كومونتير ديت الجام خجامي ديت الجام عافاكم غاري. بسم الله 700 غرام فارينه 750 غرام 750 غرام دو فارين 60 غرام دو بور 60 غرام الزبده 2 طنجرين ديال بقراني 2 كويير سوب bien rempli 60 غرام غاري باش تسقان 230 غرام نشفي كونسونطري 230 غرام de lait concentré اشفاي نسلي توانت اخذ 3 جايين خماره وغرم 3 cuillères à soupe de la levure de boulanger 3 cuillères à soupe de miel. Si vous n'avez pas de miel vous mettez 2 3 cuillères à soupe de sucre. مرو غاش نتثمنت بنتناين 3 جايين السكر على حسب الذوق نشنت نشكي ثمنت الملح ان بو سيل et 350 ملل وشفاي حمى 350 ملل de lait tiède. بسم الله on commence la recette. رحمة والدي الاتجاه شتيرد اجن اشتبانيوت نخرج نبول من عشنت هذا سكر شفاي حمى هذيك كريديو دغيا باش نجي كريديو مزيان. هذا سكر اشفاي كونسونطري اشفاي نسلي هوب مرة حيت الغراماج نيشان ثمنت ميل لا لوفير دو بولونجي باش تسخن خميره نغرم اتطيح شويه 5 مينوت جليس غوبوزي 5 مينوت اغاز تاع القبر صافي غنبقاش نتجي 5 مينوت جليس غوبوزي 5 مينوت فوالا نتقي في السير. بسم الله غتكوماسي خاصك الفارينه شويه غتزعق ما تشتي 500 750 غرام ني كتار ني قل توالنت على حساب لو ميلونج نشقيت 750 مرو فيه يوزر سانيخ مرو فيه يقصح عاود هاد السحميخ شوتو شفايني خسانيخ صافي اذا بتسني شان يمكن مي الزبده 30 غرام دو بور تقريبا من بعد ماشي 30 غرام 60 غرام حيت لا روسيت نش دوبلي لا روسيت جي دوبلي لا روسيت نورمالمون 30 غرام دو بور تو موتي مي moi j'ai doublé la recette dire la recette double c'est pour ça قيمه 30 غرام جيب حيت لا روسيت مزيان نشتاولو تعجب السن مرة طوال دقيقتني وليت 32 ولا مرة ازين la recette. Si vous êtes 2-3 personnes vous mettez la moitié de la recette parce que sinon ce sera trop. Voilà واش تصخاري قشات واش ماشي نيتبكو الزما هو بكوخ هاكاش نشري هي 750 غرام نشسقني فارينه 750 غرام دو فارين بيل بوال نيشان صافي. Je mets de la machine à pétrir très bien et après je reviens à mettre le beurre après نسكر الزبده من بعد نسكر الملح باش تطوخ الملح جاتو جو لو اوبليي السال صافي هاي كريدي هذيك صافي غير قشطه تاعها من حكات دي ماشينات بكويت حيت الزما حتبقى خصوفوس تو انت بكوا يبقى شويه واش جاكو كويطاس. J'ai laissé de la machine à peu près 5 minutes. Il a pétré 5 minutes. Alors là, c'est le beurre, c'est le zbda. Le zbda قد demi sel. ما روغاش نحط الزبده demi sel كنت الزبده عادي وصافي. Le beurre قد beurre demi sel. صافي. واخا خصها نسيف مليح الزبده سوا سكنت سوفوس عاود حتى تسيت ما رد في الزبده سوا قدمتي ماشينه مشات عارفه ماشينه هذيك اغاز داك خصها هذيك مليح توالد خصها هذيك حتى تستف باش تسقن الزبده
مليح. غاز نقي صافي. نقاش تاع حامل بغدي ماشينا حتى راني يتبقى قثوي الزير ويقصيح لا باتي لي بيان ايموجين تورنت زعما نخدم من نخس كاع شوت نزجت جي مي ان بو دويل تفخ اجن تبانيوت نخ جن نبول نخ اسكس مو است ساسخ اتجخ ادي اتجخ ياتح je laisse reposer 25 minutes 30 minutes jusqu'à 1 heure, ça dépend de la température de la cuisine. روخا خاصك خميكايه هتجخ غاز ناقب من بعد صافي. غنقاش تاع حرامي نخي اسمن صافي هاكا تورنت بغاس الطاس نتفاك بس نقص خصي تفوق باش تورنت فوالا. تورنت نمشي كاع يسمن ما شاء الله. هاك شويه من الفرينه السويس فرينه وست هوب هاكا هزت السفر خرجازني شويه غنسمس بغي خطرتان تاع بوزين خطرتان تاع بوزين هما هاكا نشاس الطريقه نكخوسك نيت قلت الطريقه يخسنت تورنت باش تيوف يعتاح يقوى يعتاح تورنت خصو تريبو يقص حطاس وتريبو يوزر الطاس تفيخ في النص صافي. غتجخ هاد يعتاح هادشي هاد يعتاح ايش 5 مينوت غتعقب جو ليس ريبوزي 5 مينوت جو روفيان صافي. هادي حرامي اجي يعتاح شويه تورنت هنا غتجخ امين اكوتي حتى القرص تقمنيت السويس شويه نفارينه بروست باش هو يرسق بروست وشويه طاس نفارينه صافي. السيجور صافي. نقشت في حرامي ايطالي خت مره قرصخت روخا هذس اتكخ تيماسا تورنت هتقسخمو كني تقدس مش تخسنت عمو هاد شاط خوها تورنت صدق تبقاني نخدم مزيانين نخ تورنت دقخ موين صافي. اسكريش تشاريتا مودا هذا سكرتشي كره حتى وين تعجب بس نخميتي لي دايس نيتيلا غادا خير اسكرام درت نيتيلا نخمش مي كاع لاباطا تاختيني غاشنت اسكرامو هاد خير اخر هاد كرامو اما شنو لي كرواسون توانت هاكا شتي تاع الخشتن هذا شويه من باتا تاختيني هامو هاد السيجور نقشنت لي كرواسون جاوتي جيت نطبسي نوفارا ندير داس الشيغل باش يرسق وانا باش ندبر الشيغل قنتاس الزبده صافي. نتصاصخا مو تسقى بخويويه مو حيت على الوف خرصت معليش ديك المره غازلو باش غازلو تفوق التشنيف راه غازلو تفوق التشنيف تكون شتي نحبس هادشي زعما مره كارسخيت شنوني تا كنشنتي بارطاجي عاود تصون هاتي الشخمو بس كتف تحتني باش يتسمى شنو كرواسون بس الصباح صاص ريستانجشت نيتيلا كوريشت نما ريستانجشت نيتيلا صافي. نقات دي كرواسون
غادي نجي نطبسي كي غاسر شي غطسوه يعزم كي خاص الزبده ماره هذا ستفخس كلشي. صافي غتجي تسمن خاص قباخ خاص برك الزيف. صافي غتجي تسمن غتنق صافي تفريجو فنجانه كرشت مدجاج كرشت نزجت un œuf entier à peu près 2 cuillères de l'huile végétale شنيت نجي نزجت مدجاج شنيت نجي نشفاي à peu près 2 cuillères de lait ميلونجي مليح تخاوط مليح ناقاش نحطها تعقبه توارنت تخاوض مليح. صافي خاص كسخ الزيت فاقاش نتسمن توارنت ترسقي كوايويا مينا زوخاتك ناقاش نتسيني ثماني عقد توارنت عقد كيختنين تقي اثنين السينيه تيش طنقان تيش طم مزيان راه خاصها تقل سنقسم ديال المقادير فاقاشنت روخا طفات بنطاخ سيناه نسكير هاد بنطاخ مره خاص كريم جارين كلشي غمو ونيت جانا لي رجيت كنت متجارين نخ شي حاجه سيكي اشفاي وها كنت خاصها شفاي دهنا نسو شفاي صافي فوالا باش سقانا فرنسا تحمي غا 180 عقد 180 هذه تساوي 160 هذا 6 ساعات شويه شويه. J'ai mis le four à 160 degrés et j'ai mis à cuire doucement. غاز نعقب من بعد. صافي ناقاش تدي حرامي ناقص فران مش جوف ماشي موال روح صافي ناقاش ندير الكسخ صافي ناقاش ندير حرامي نكسخ عادي حمار غادي شفت فنجات كي شويه نزبده شويه نزجت j'ai mis un peu de beurre et un peu de l'huile et je commence à passer sur tous les croissants, tous les brioches comme vous voulez. Voilà. صافي غنبدا تجي تسمط شويه عاد من بعد غنزاق مش تفق لاقاش نكسرت النونيط عاوتاني مزيان تنكير بس كيف تبان تاع حماره شويه تنزل بروز توها فهمت. صافي غتجي تاع شويه تصمد فهمت قشنت ما شاء الله تستا سبحانت. صافي خاصة حرامي النخ ديال تبسينت مجدوسه ما شاء الله يزدا صباح يا خو يكا يزدي صباح قاد ورانتي كاي فيران اش ندير عجب بقاش ندير لا لي غوسات سيخي ثاوينو فوطيتي سبحاني لقيتني وجي نبط سبحان حيت جنت الطاس وتقنت ولا غوسات مشيت تجا نشريت عجيبه يمي غير شي حاجه تقت نيشان قشنت يزدي الصباح ما شاء الله تورنت مجدوسه بلوس يا ما هذا خير هانت هوب يا ما هذا خرسينات الشوكولا عاد تحمات ورنت قد طما يا ما الشوكولا تحمى حيت خصها غادي يصمت شوي هاكا حمى اختار نمشي يساوي على الجن ويجي وزعما شنو القطن مني ان شاء الله يتماسك ما داكم يعجب ما يعجبكم يتمشى جان كومونتير عافاكم ابوني ما غوسات التريفيه باش راكم التوسيخ الجديد مني ان شاء الله هذاكم يعجب ومني خذورات ناني ان شاء الله بسلامه.